بقيت مكونيكتي شوية ويجيني message، النمرة ما كنعرفهاش. هو شكون هذا؟ قلت لي شكون انت؟ قال لي ما عرفتينيش. قلت لي شكون انت؟ قال لي سميه. قلت لي ما عرفتكش. قلت لي من نيتك؟ قلت لها ما عرفتكش. وهي طلع ليا vu وخلعتني. بقيت شوية وانا صيفط لها message، قلت لها غير كنضحك معاك راني عرفتك. وهي طلع ليا vu، ردت لي الصرف زعما وخلعتني. وانا صيفط لها بابا تقلقتي. وهي تجاوبني طيارة. قلت لها مالك على الضحك الباسل؟ قلت لها راني كنضحك غير مع اللي عزيز عليا. بقيت شاد معاه ستون والتعناب وداك الشيء. ويوصلني message من عند صوالحي، قال لي بالله ليلى هي اللي غوتات على سميه باش ما بغاتش تجلس معانا في داك ال coin. قلت لها راه ما كنحملهاش، راه الا طحت معاها غير على وجهك. قال لي غير باش دوز الوقت وصافي. قلت ليه غير الله يسمح لينا. ويقول لي ما تنساش غدا. قلت ليه ما ننساش ما تخافش. شفت شحال الساعة لقيتها 12. عمرت التليفون على 8، حطيت راسي على المخدة وانا نعس. وصل الصباح، نط وجدت فطوري، فطرت وانا نخرج. كانت عندي ساعة français، sport، فلسفة. قلت حسن ليا نمشي نجيب الموطور. صونيت على الصوالحي قلت لي فينك؟ تجيني تصرفيقه من اللور ويقول لي ديما حداك العود. قلت لي يلا نتشركو. قال لي هذاك وجه الخاصية ديال ال français ما هامش نشوف فيه. قلت لي وا هي لا مشينا جبنا داك الشيء. قال لي يلا. مشينا بقينا غاديين حتى وصلنا عند ال cycliste، لقينا وجد داك الشيء. ركبت فوق الموتور، الله الله هادشي زين فين يبان مع السيد سعيد. بقينا غاديين مجلوقين كنقلبوا على التيتيز ونا نتفكروا الوراق. ضربت على الساعة بانت لي 9:35. قلت يلا نمشيو نجيبو الوراق ديال الموتور. مشينا عند السيد لقينا موجد الوراق، عطاهم ليا، سلمنا عليه وخرجنا. مشينا للمدرسة، وصلنا دخلنا عند ال sport. بنادم ما كنعرفوش كيقول لي بصحة الموتور. البنات كيدوزو من حدايا ما كنعرفهمش، سلام ناري على صباغه كيديروا ليها. وصلت لل vestiaire بدلت حوايجي وانا ندخل. عيطات عليا سميه، بقيت كنجري معاها. قلت لي اسمح لي على البارح. قلت لها ماشي مشكل، البارح كنت غير باغي نهضروا ماشي شي حاجة اخرى وانتي تخلعتي. قلت لي شنو كنتي باغي تقول؟ قلت ليها نجيك من الاخر، انتي بنت ظريفة وكتعجبيني وما كرهتش تكون بيناتنا شي حاجة. وتقول لي حتى انا راه داكشي اللي كنت باغا نقول لك داك النهار. يلا بداو كيطيحوا عليا الافكار التعنابيه من بين الكواكب الاخرى. وبغيت نبدا، يلا بديت نتعنب شوية وهو يجيني الصوالحي قال لي اش نقول لك. زدنا شوية لقدام وهي تجي حداها هي ليلى، بقات غادية معاها. قلت لي شنو باغي؟ كتجيو غير في الوقت اللي ما كنبغيكمش تجيو فيه. قال لي راه واحد ال plan واعر. قلت لي شنو هو؟ قال لي ندخلو فلوس صحيحه من بعد ما نمشيو نوصلو داك الشيء عشية. قلت له غير طلقني وقول لي شنو هي. قال لي غنوليو نبيعو الحشيش نخدمو عند الوالد. قلت له واش انت مريض؟ راه الحبس تما. قال لي ما تخافش راه خدامين عند الوالد ماشي عند شي واحد ما غاديش يعقل علينا. قلت لي صافي يعني معاك. هو يشرح لي كيفاش غادي نخدمو، انا غادي نبقى نهز داكشي هو غادي يبقى يبيع. قلت لي صافي انا معاك. عيط لنا الاستاذ درنا حركات هو يقول لنا اليوم عندكم فرض في القفز. بدا كيعيط لينا واحد بواحد، انا نقزت درت واحد المسافة ما بيهاش. صوالحي بديت كنموت عليه بالضحك، ديت ما بينه وبينه القفز غير الخير والاحسان. داز بنادم صونعت الساعة، مشينا عند الفلسفة، دوزنا ديك الساعة غير بالك شايف. سلمت على سميه، هزيت الموطور مشيت للدار، حطيته قدام الباب، دخلت للدار دوزت، بقيت مريح. أذن الاذان، حسيت بالذنب واول مرة نحس به حيت ما صليتش، ما عرفتش علاش. بقيت مريح حتى جا الوالد من الجامع قال لي واش صليتي؟ قلت ليه واخا انا ما حطيتش راسي للارض. تغدينا، قلت للوالده راه نسيت ما قلتش لكم راني مسافر مع الدراري اليوم. قلت لي الوالدة فين غادي؟ قلت لي غادي مع صاحبي بالمواطر القلمي. قلت لي وفين الموطور اللي قلتي لي؟ قلت لي ها هو برا، وجبت لي الوراق. انا نقول لها اري ديك 500 درهم اللي قلتي لي. قلت لي واخا غادي نعطيها لك. قلت لها امتى؟ قلت لها حتى تزوج. قلت لها ما مزوجش، باغي نبقى معاك. شفت الوالد بدا كيخنزر وانا نوض. قلت لهم المهم راه غادي. قال لي الوالد غير سير. قلت ليه العز الوالد، بست ليه راسو، بست الوالدة راسها وانا نطلع. بدلت حوايجي، هزيت الشكاره وانا نخرج عند الباب. لقيت صوالحي يلاه وقف حدا الدار. قلت ليها واش انت كتبات هنا ولا شنو؟ فين ما نحل الباب لقاك واقف عليا. قال لي راه يلاه كنت جاي. قلت ليها يلاه نتحركو. ديمارينا بقينا غاديين، انا داير لي زيات والمزيكا وال casque، لابسين صباعيات وجاكيطه كحلة، وحتى هو لابس بحالي فوتوكوبي في كل شيء، غير انا عامر عليه شوية. بقينا غاديين، خرجنا من العيون غاديين في الطريق، شادين طريق طويلة. وصل الليل، وقفنا في واحد station نديرو l'essence. بقينا شي نص ساعة تما، قصينا وحنا نزيدو. مع قربنا ما بقى والو، بقينا غاديين حتى وصلنا حدا واحد ال barrage ديال البوليس، ويقول لنا وقفوا. وهذا هو اول barrage يوقفنا. وقفنا، قال لنا الوريقات، عطيناه ليه. مشى لواحد البلاصة دايرة فحال الخيمة ولا ما عرفت، تيكونوا مجموعين فيها البوليس شي 3 ولا ما نعرف شنو دار فيها. هو يجي عندنا هو واحد 4 ومعاه الكلاب، وقال لنا هبطوا. هبطنا، ويقول لهم قلبوا المواطر. شفتهم بقاو كيقلبوا وكيقلبوا حتى عياو، ما بقى عندهم جهد، ما لقاو والو. يقول لنا كيفاش درتوا ليها؟ كنتو هازين الحشيش، فين حطيتوه؟ وانا بغيت نطنز عليه، قلت ليه اين الحشيش؟ انا لا اراه، انت تراه. وبدا يقول لي اجمع راسك اشتريت معانا. ويتبان لي واحد الطوموبيل جاية دايزه من حدانا، عرفتها غير من الشوفه، الطوموبيله ديال بات الصوالحي. صافي غير شفتها عرفتها، ويتخلط ليا الابيض مع الكحل. كيفاش هادشي؟ ما فهمت والو. البوليس اللي شدنا قال لهادوك يقلبونا، قلبونا وعاودوا قلبوا المواطر، ما لقاو والو. صافي عطانينا الوراق ديالنا وقال لنا مرة اخرى. قلت ليه ان شاء الله. ركبنا في المواطر وحنا نزيدو، بقينا غاديين حتى وصلنا للبلاصه اللي قال لنا بات صوالحي، وحنا لقاوه كيتسنانا ومعاه واحد ومعاهم واحد اخر مكتفينو. جينا عندو، قال الصوالحي لباه كيفاش فين داكشي اللي كان وسط الماطر؟ قال لي ما كان والو، راه دوزت كثر من داكشي اللي كنتو غادي تهزو ب100 مرة، وما كنتش باغي نديه من العيون للقلميم، كنت باغي نجيب السلعة من كتامل العيون، ودوزنا داكشي بخير بالفضل ديالكم. عاوتاني بالفضل ديالكم شدينا هاد البوليسي الخانز اللي كان برقاب كيوصل الهضرة للمخزن، هو وانا وانتوما اللي كنا عارفين بالسلعه اللي غادي تمشي في الماطر، يعني هو اللي قالها. سيد ما دواش، حيت غير كنشوف فيه الشوفه، واحد الشوفه ما فهمتش مالو هاد السيد هذا. وجبد لينا واحد الجوا فيه 2 المليون، قال لنا تقاسموهم. وجبد جوا اخر قال لنا فيه 4 الملايين، انا قتلتو هاد خينا هذا خذوه. شفت في الصوالحي قال لباه راه لي السلاح، يعطاه واحد ويمد لي انا واحد، ويقول لينا تيريو فيه في البلاصة، واللي ما تيراش فيه راه ما غاديش ياخذ الفلوس. انا بداو كيبانوا لي الفلوس مع التماره والفقرة. صافي شفت الفلوس اللي غادي ناخذ، حسبنا حتى 3 وحنا نتيريو فيه. وانا بعدا غمضت عيني باش ما نشوفش داك المنظر، ما عقلناش عليه. قال لينا مزيان وعطانا الجوا الاخر، وقال لينا من نهار الاثنين غادي نبداو نفتحوا السلعة اللي دوزنا، وغادي نبدا نفرق عليكم وانتم تبيعوا وما تخافوا لا من مخزن لا والو. قلنا ليه صافي. ركب هو في الطوموبيل، تمينا غادي نراجعين لداك المخزن اللي وقفنا. رجعنا من حدا بقى غير كيشوف فينا. دزنا بقينا غاديين، وصلنا مع ديك 6 ديال الصباح، وقفنا عند الدخلة ديال العيون، قاسمنا الرزيق. قلت للصوالحي اش بان لك اليوم نخرجوا نشريو شي حطات؟ قال لي نجيبو ليلى وسوميه. قلت ليه واخا مع المغرب نتلاقاو. قال لي صافي. شدينا الطريق للدار، بقينا غاديين ومع الشانطي خاوي طالقين اللي في جهد الماطر، حتى لواحد اللحظة كتبان لي واحد البنت موقفين واحد الجوج هي وامها، وباغيين يشفروا ليهم داكشي اللي عندهم. فرانيت بالموطور، وقفت صوالحي بقى غادي حتى فرانا وارجع لعندي. قال علاش وقفتي يا الصاد؟ علاش فرانيتي؟ قلت لي شوف هادوك. قال لي يلا قل لهم يدبروا الريوسهم. قلت قلت لها هادشي ماشي رجله الصاد. قال لي شوف شحال ديال بنادم مشى يتفرج فيهم، علاش ما يعاونوهمش؟ قلت لي صافي غير سير تخبى حدا ماماك، انا غادي. تحركت جهتهم وانا نوقف، ويتم جاي الصوالحي جهتنا. غير وقف حيد ال casque وهي تقول ديك البنت اللي كانت مع المرأة: خويا.